سلام سلام فتوات كبرانا أما اللي علم تركون شنالي بيتسب كم يتقنون كل سلام زابير المسكن بوجني سلامية نسخاتكم أول ببزلهم هو سلامكم بزح في بلالي كبرات حواتي ونقعد ما ناو شنالي بالسلام مزاهم نيلو مع انتي فيديوز خوون كعني كم تلمود علتها وشرفي بزالي معداقا وخنا بحوالا إلون بناي إثيوبيا نقد بانكي كم أول بالعلمات أنزل شرفة نايك اللي بانكتات النمانية نزبل حاويرنا كرينا سكعبيد في الزامة ناخد الكتاتلو بآخرتي عدب نشان عليه حدش تسخنكم سابسكرايب نبرا زخنكم كعا لايك شر ناقوركم ناخد براتاتو عني بتحتنا يلعبوا مالتيو لايك شر نتكود لك عني كابل بينا مسكنكو إيه لو ما عنتي كبسركم ويقعوا حقوسكم زفتو ندعك حقوسكم دي خوكيكم ما يفلتن شرفي بدعمي يوسخ وزلو مالتيونا لو ما عنتي حدار عسران حمشتن ويقع ديسمبر 4 زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوان باوند سترلينج سعود عربيات يونايتد عرب أميريت درهم أومان جوردان بحرين إسرائيل شكل وزات زغولينا كرئي سناي زانحيت سناي مكتتا لايك شير سبسكرايب مقرمو أي ترسعو كبرات حواتي بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار يكون ناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 151 قرش ندوي سالسان كلتن سنتيمن كشرف كارلو 100 دولار 15,100 سالسان كلتن قرشن يمزالو مالتيو دولار بناي وقاقن بانكي 151 قرش ندوي 9 سنتيمن كشرف كارلو 100 دولار 15,100 9 قرشن يمزالو مالتيو دولار بتقلي معرقة ويكعا بحوالا 180 قرش ندوي 65 سنتيمن كشرف كارلو 100 دولار 10,965 قرشن يمزالو مالتيو رقع بيت واي دولار ندحد أتعزيكم موهنكم قدمي تمالو مالتي 199 نيرو لو ما عندي لعلى حد قرش وساخ أرينا نيو قزيلنا نريو يوريك خول يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 195 قرش ندوي 50 كلتن سنتيمن كشرف كارلو 100 يورو 17,500 50 كلتن قرشن يمزالو مالتيو يورو بناي وقاقن بانكي 176 قرش ندوي 9 سنتيمن كشرف كارلو 100 يورو 17,600 9 قرشن يمزالو مالتيو يورو بزالي معرقة ويكعا بحوالا 310 قرش ندوي 20 كلتن سنتيمن كشرف كارلو 100 يورو 20 كلتن قرشن يمزالو مالتيو كبرات حواتي قصيلنا نريو ناي سويس فرانكي كخون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 180 كلتن قرشن ندوي 85 سنتيمن كشرف كارلو 100 ناي سويس فرانك 10,385 قرشن يمزالو مالتيو ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 187 قرشن ندوي 9 سنتيمن كشرف كارلو 100 ناي سويس فرانك 10,709 يمزالو مالتيو ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 325 قرش ندوي 10 سنتيمن كشرف كارلو 100 ناي سويس فرانك 20,510 يمزالو مالتيو كبرات حواتي قصيلنا نريو ناي كندا دولار ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 106 قرش ندوي 25 سنتيمن كشرف كارلو 100 ناي كندا دولار 10,625 قرشن يمزالو مالتيو كندا دولار بناي وقاقن بانكي 109 قرش ندوي 65 سنتيمن كشرف كارلو 100 ناي كندا دولار 10,965 قرشن يمزالو مالتيو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 129 قرش ندوي 26 سنتيمن كشرف كارلو 100 ناي كندا دولار 10,926 قرشن يمزالو مالتيو
قصيلنا نريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 9.7 قرشن ناتبيع 25 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9.7 25 قرشن يمزقلو مالتيو ناي أستراليا دولار بناي وقعن بانكي 9.7 قرشن ناتبي 26 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9.9 26 قرشن يمزقلو مالتيو ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 110 قرشن ناتبي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 11.807 يمزقلو مالتيو كبرات تحواتي قصيلنا نريو ناي تشاينا يوهان يكون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 10 قرشن ناتبي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 2.9 قرشن يمزقلو مالتيو تشاينا يوهان بناي وقعن بانكي 21 قرشن ناتبي 4 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 2.104 إن تشرف ويكعا كجزء وعيلو ملو تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 25 قرشن ناتبي 51 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 2551 قرشن يمزقلو مالتيو بمقصال نريو ناي إنجليز باوند سترلينج يكون ناي إنجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 209 قرشن ناتبي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 19,620 يمزقلو مالتيو باوند بناي وقعن بانكي 204 قرشن ناتبي 52 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 10,452 قرشن يمزقلو مالتيو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 239 قرشن ناتبي 30 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 23,930 يمزقلو مالتيو بمقصة اسكاب حزي كريو زنحنا ناي أوروبا حقاراتي مثل هيرو قصيلنا نريخ عني ناي عرب حقاراتي تخون كرمنا ناي عرب حقار مسكارنا لايك شر مقباركم أرغابزو مالتيو حزي نريو ناي عرب حقاراتي تخون كاب ناي عرب حقارات قديمنا نريخ عني اتابع حلبنا هقدمي درجة تسريعة تركب خبار التشرف ناي كويت دينار يكون ناي كويت دينار بناي أوروميا بانكي 409 قرشن ناتبي 00 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 4,900 يمزقلو مالتيو ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 588 قرشن ناتبي 38 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 58,838 قرشن يمزقلو ياو 600 قرش خاطس 10 قرش بتاع لا جود يجود تايزاكل ناي عدنا قرش موداو من مجمعات أي خبرن مالتيو قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب أمريت ويكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 41 قرشن ناتبي 28 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 41 قرشن يمزقلو ناي دبي درهم بناي أواش بانكي 43 قرشن ناتبي 85 سنتيمن كشرف كلو شحنا دبي درهم 43 قرشن يمزقلو مالتيو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 49 قرشن ناتبي 49.54 سنتيمن كشرف كلو شحنا دبي درهم 49.54 قرشن يمزقلو ن5 قرشس 55 سنتيم تقرر لا مالتي 5 قرش مالتي كان قصيلنا انريو ناي سعودي عرب ريال يكون ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش ناتبي 35 سنتيم كشرف كلو شحنا سعودي عرب ريال 4 35 قرشن يمزقلو مالتيو
ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانكي 43 قرش نتبي 36 سنتيمن كشرف كلوش ناي سعودي عرب ريال 43 36 قرشن يمثلوا مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 48 قرش نتبي 16 سنتيمن كشرف كلوش ناي سعودي عرب ريال 48 16 قرشن يمثلوا مالتيو قصيلنا نريو ناي أمان ريال يكون ناي أمان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 469 قرش نتبي 66 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أمان ريال 469 قرشن يمثلوا مالتيو قصيلنا نريو ناي جوردان دينار يكون ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 354 قرش نتبي 72 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 25,472 قرشن يمثلوا مالتيو قصيلنا نريو ناي بحرين دينار يكون ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 479 قرش نتبي 15 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 4,915 قرشن يمثلوا مالتيو قصيلنا نريو ناي إسرائيل شكل يكون ناي إسرائيل شكل بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالة 55 قرش نتبي 41 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي إسرائيل ناي إسرائيل شكل 55,41 قرشن يمثلوا مالتيو دق عبيت وي معري نيلو معنتي زنبرة عدتها وشرفي بزالي معدها خوانا بحاولة إلوون بناي قلي بانكي كمون بناي إثيوبيا نقد بانكي زنبرة شرفي كم زي مثل نيرو اسكعبي لفز آمن استخداتلكم نين كابل بنا مسكن كويا لايك شير سبسكرايب مقبارة ونيترسعو حسارو إيدهم ون أكومنت صحافلنا مالتيو سسنا يبتعم يسفتوكم من زخوركم مرتي من جمع قالتي وتيكم عروللا هاد قويتاي سيون دنقل مريم يهوت نخخلا مسايكوني بقني كمتي بقران ايو زهرا ما يتسألوتكي نابيتي يوحاس قدفيو